السلام عليكم اخواني الطلبه، مرحبا بكم في التروازيام فيديو في الشابيتر ديال لي نوسيون دو لا ميكانيك كوانتيك. في هاد لا فيديو غادي نشوفوا لي نومبر كوانتيك. عرفنا في الفيديو اللي سبق ديال ليكواسيون دو مسيو شرودنجر، عرفنا لا فونكسيون دوند اللي هي بسي. هنا قلنا بان هاد لا فونكسيون دوند كتلعب لنا واحد الدور بحال قلتي بحال شهاده السكنه. يعني شهادة السكنة ديالك تيكون فيها المحل ديال السكنة ديالك، هذه محل شهادة السكنة ديال إلكترون. كتميز ليا بربعة ديال لي نومبر كوانتيك. قلنا النومبر الأول ان، وكاين عندنا تيتال، وكاين عندنا ام ال، وقلنا عندنا أيضا ام اس. غير هو بالنسبة للام ال ممكن نكتبو أيضا ام، وبالنسبه للام اس ترمزوا ليه ايضا ممكن نرمزوا ليه غير باس. فوالا. بالنسبه لهاد لي كات نومبر كوانتيك، النومبر الاول اللي عندنا بالنسبه للان كنتسميوه لو نومبر كوانتيك برينسيبال، وبالنسبه لل كنسميوه لو نومبر كوانتيك سكوندير ولا كنسميوه نومبر كوانتيك ازوميتال. بالنسبه الام ال ولا ام كنسميوه لو نومبر كوانتيك مانيتيك، وبالنسبه للام اس ولا اس كنسميوه لو نومبر كوانتيك دو سبين. احنا غادي نشوفوا دابا كل واحد فيهم. بالنسبه لاول نومبر كوانتيك اللي غادي نشوفوا هو النومبر كوانتيك برينسيبال. شنو قال لك على هذا النومبر كوانتيك؟ قال لك سو نومبر كوانتيك ديفيني لا كوش كوانتيك. يعني عرفنا مع مسيو بوهر ان لاطوم ديالنا عندنا لو نوايو وعندنا دي زوربيت. دابا ولينا تنسميوهم لي كوش. بالنسبه لهاد لي كوش هادو كنا كنعرفو من قبل في الليسي انه كنسميوهم بروميير كوش كنسميوها هكا، كنزيدو ال ام ان اكسيتيرا، يعني على حساب الترتيب ديال لي زالفابي. تنبداو البروميير كوش ديما تنبداو هكا وتنبداو هابطين على هاد الشكل. مع مسيو بوهر يعني مع البدايه ديال لا ميكانيك كوانتيك ظهر هاد النومبر كوانتيك برينسيبال، ولينا البروميير كوش كنسميوها ان ايكالا 1، دوزيام كوش يعني ان ايكالا 2، بالنسبه للتروازيام كوش ان ايكالا 3، بالنسبه لان ان ايكالا 4، وحنا غاديين. فوالا. يعني ما تغير ليا والو، غير هاد السميه ديال كا ال ام ان بدلناهم ان ايكالا 1 ان ايكالا 2 ان ايكالا 3 ان ايكالا 4. فوالا. وعرفنا حتى في الطابلو بيريوديك اللي كنا كنرسموه على هاد الشكل. فوالا. المهم الطابلو بيريوديك راه غادي نشوفوه ان شاء الله من بعد، غادي نشوفوه وغادي نعرفو عليه بزاف ديال الحوايج، فيه بزاف ما يدار. فوالا. المهم ما علينا. هكا هذا هكا. فوالا. هنا عندنا هاد ليلين. بالنسبه لهاد ليلين هادو، بالنسبه لهاد النومبر هكا كنا كنعرفو تيتكتب لينا هنايا، كنا كنديرو كا في لي سي ال ام ان او اكسيتيرا حنا نازل. دابا شنو غادي نولي نعرفو؟ ما غاديش نبقى نعرفو كا ال ام ان او، واخا غادي تلقاوها في لي بويكوم، لكن باش غادي نبداو نخدمو هو بان. ان ايكالا 1 ان ايكالا 2 ان ايكالا 3 ان ايكالا 4 ان ايكالا 5. فوالا. هادو هما باش غادي اكسيتيرا. هاني بالنسبه لو نومبر كوانتيك برينسيبال ان راه ابارتيان ا ان. هادي نسينا ما هضرنا عليها قبيله، يعني ان ان ايكال 1 2 3 4 5 اكسيتيرا جوسكا لانفيني. دابا غادي نشوفو لو نومبر كوانتيك سكوندير ولا تنسميو لو نومبر كوانتيك ازيميتال اللي هو ال. هاد لو نومبر كوانتيك ال راه ابارتيان ا ان، يعني ان ال يقدر يكون تيساوي لنا 0 1 2 3 4 جوسكا لانفيني. غير هو هاد لو نومبر كوانتيك شنو هو؟ قالك لو نومبر كوانتيك L se caractérise la sous-couche occupée
باغ ليليكترون. يعني عندنا هنا كيف ما عرفنا انه عندنا لو نوايو، عندنا هنا لي كوش ان ايكال 1 ان ايكال 2 ان ايكال 3، يعني عندنا ان ايكال 1 ان ايكال 2 ان ايكال 3. هاد النومبر ال بحال قلتي دي سو كوش، يعني كاينين عندنا تحت من هاد لاكوش هادي اللي هي ان ايكال 1، يعني ديما ال مرتبطه لنا ب ان، واللي كتجمعوا لنا هما العلاقه التاليه اللي هي انه لو نومبر كوانتيك ال تيكون اونتر ان موان 1 وبين 0. يعني الا بغيت نحصل على ال خصني تكون عندي ان. هاد لي سوكوش كيفاش غادي يكونوا؟ غادي يكونوا لنا بحال هاد الشكل، يعني هنا عندنا لاكوش وهنا عندنا لي سوكوش، هذه غير تقريبيه لكن حنا غادي نشوفوا الشكل ديالهم كيفاش تيكونوا. فوالا، يعني كل كوش تتميز بواحد المجموعه ديال لي سوكوش. الا كان عندنا واحد المجموعه ديال لي سوكوش عندهم عندهم لا ميم ان، تنقولوا انهم تينتميو لنا نفس لاكوش. دابا مثلا الا كانت عندنا ان ايكال ان، يعني بروميير ليطاب فوندامونتال، هنا بالنسبه ل شحال غيكون يساوي لنا؟ غادي نعوض ان في بلاصتها، غادي تخرج ليا هنا هي 1 موان 1 هي 0، يبقى ليا ال محصور بين 0 و 0، يعني ان ال ايكال ا 0. بالنسبه الى خديت ان ايكال 2 شحال غتعطيني؟ يعني ال شحال كتساوي؟ ال غتساوي ليا الى عوضت هذيك تما غتعطيني هي ال محصوره بين 0 و 1، يعني شحال ال غيساوي ليا؟ يقدر غيساوي ليا 0 وممكن يساوي ليا ايضا 1. فوالا. بالنسبه الى كانت عندي ان ايكال 3، يعني شحال غادي يعطيني؟ يعني ان ال شحال تساوي؟ تما غادي نعوضوها غتجينا ال محصوره بين 0 وبين عندي 3 موان 1 غتبقى لي 2، يعني ان ال محصوره بين 0 و ال غتعطيني 1 و ال غتعطيني 2. فوالا، هكا باش اننا نقدروا نحسبوه. غير هو بالنسبه لهاد ال ايكال 0 ال ايكال 1 ال ايكال 2 عندهم واحد التسميات اخرين اللي هما، يعني غنحيدو هاد الشيء وغادي نسميو هاد لي سوكوش، كل سوكوش عندها واحد الاسم ديالها كتميز به. يعني غادي نديرو هنا لا فالور دو ال، وهنا غادي نديرو مثلا سامبول de la sous-couche. فوالا، ايوا نديرو لهم مثلا هكا. فوالا هكا. بالنسبه الا كان عندي هنا ندير لي فالور اللي ممكن يكون عندي ديال ال، غادي 0 قلنا 1 2 3 4 اكسيتيرا. بالنسبه لهنا شنو غادي يكون عندي؟ بالنسبه ل ال ايكال 0 غادي تسميها اس بتيت اس، هنايا تنديروهم مينيسكيل، هاد لي زالفابيات تيكونوا مينيسكيل. هنا الا كانت ال ايكال 0 تنسميوها اس. بالنسبه ل ال الا كانت تساوي لنا 1 كنسميوها بي. بالنسبه ل ال ايكال 2 تنسميوها بتيت دي. الا كانت ال ايكال 3 تنسميوها اف. بالنسبه الا كانت ال ايكال 4 كنسميوها جي. وبالنسبه الا كانت ال ايكال 5 نسميوها هنايا هي اش. فوالا، غير هو هاد لي سامبول هادو كاملين كيكونوا مينيسكيل. بالنسبه للتروازيام نومبر اللي عندنا هو النومبر كوانتيك مانيتيك، واللي كنرمزوا ليه ب ام ال
ولا كنرمزو ليه غير بام. هاد النومبر كوانتيك قال لك ce nombre quantique définit le nombre d'orientations prises par le moment cinétique de l'électron en présence d'un champ magnétique extérieur. يعني كيفاش؟ هنا قلنا في النومبر كوانتيك سكوندير ولا ازيميتال شنو تيكون عندنا؟ تيكون عندنا يعني دي سوكوش. بالنسبه لهاد لي سوكوش هما دي زوربيتال. هاد لي زوربيتال كيفاش تيكون الشكل ديالهم؟ على حساب يعني قلنا ان ال الا كانت تساوي لنا تتكون عندنا ال ممكن تكون تساوي 0 تكون تساوي 1 تساوي 2 تساوي 3 اكسيتيرا. بالنسبه الى كانت تساوي راه عندنا بتيت اس، هنا عندنا بتيت بي، وهنايا ال ايكالا 2 كنسميوها بتيت تي، وبالنسبه ل ال ايكالا 3 كنسميوها بتيت اف اكسيتيرا. فوالا. بالنسبه لهادو عندهم واحد الشكل، هاد لي زوربيتال هادو ماشي غير وصلنا سميناهم هكا، لا عندهم واحد الشكل ديالهم. هنايا الا كانت اس تيكون عندها واحد الشكل اللي هو سفيريك. الا كانت بي كتكون عندنا سو فورم دو 8 ولا يعني واحد لا فورم اللي هي اكليبسي اللي كتكون على هاد الشكل هذا. نسمع لكم هنايا يعني تكون عندنا على هاد الشكل، غير هي راه عامره راه ماشي خاويه. هنا راه غير هنا تيكون عندنا مثلا هنا راه عامره. هي في الاصل ديالها راه بحال دايره تقريبا بحال هكا، يعني ممكن انكم تخيلوها. والالكترون تيكون عندنا هنايا، غير هو اللي المشكل اللي واقع لينا هو هذه ما عندنا فيها حتى شي مشكل. يعني ممكن الا كان عندنا 3 ديريكسيون اكس ايغريك اي زد، هذه غتكون عندنا الوسط هنايا. هنا ما عندنا حتى شي مشكل، هنا ما عندنا حتى شي مشكل. المشكل في غادي يوقع لنا هو الا كانت عندنا مثلا سوكوش بي، يعني لوربيتال بي. الا كانت لوربيتال بي عندنا 3 ديريكسيون، عندنا واحد ديريكسيون اكس ايغريك و زد. فوالا. هنا كيفاش غادي ندير حتى نرسم هاد لوربيتال ديال هادي؟ واش غادي نرسمها سويفون اكس سويفون ايغريك سويفون زد. يعني تقدر تكون ليا على هاد الشكل هذا. يعني هنا عندنا الديريكسيون ايغريك، الديريكسيون اكس و الديريكسيون زد. فوالا. هنا يعني هاد لوربيتال هادي تقدر تكون ليا هنا سويفون اكس، هادو غير تقريبيا وتقدر تكون هكا. تقدر تكون سويفون ايغريك يعني تكون ليا على هاد الشكل. فوالا. ولا تقدر تكون ليا سويفون زد على هاد الشكل. يعني باش نحدد اش من اورينتاسيون اللي عندي خصني هاد النومبر كوانتيك مانيتيك. يعني حنا اش قلنا راه البروبابيليتي دو بريزونس، يعني قلنا بسي راه البروبابيليتي دو بريزونس. شو حنا دابا منين جينا من الكوش، حددنا الكوش هي الاولى، زدنا شويه حددنا السوكوش يعني فين كاينه، واش كاينه في هاد السوكوش هادي ولا كاينه في اس بي ولا دي ولا اف، وزدنا تنحدو مزيان يعني اش من اورينتاسيون اللي عندي اللي هي ام ولا ام ال. يعني اش من اورينتاسيون اللي عندي عاد غنوصلوا النومبر كوانتيك رابع وغادي نشوفوا علاش كيصلح. بالنسبه لهاد لو نومبر كوانتيك مانيتيك كيتربط ليا بالعلاقه التاليه اللي هي ام، يعني انه مرتبط ب ال و ب ان. ام كتكون عندي محصوره بين موان ال و بين بليس ال. يعني الا كانت عندي ال، الا كانت عندي ان ايكالا 1 يعني قلنا ان ال شحال غتساوي لنا؟ ال ايكالا 0 حيت ال
راه عندي محصورة بين زيرو وبين ان موان زان. فوالا هادو ديما نستحضروهم. يعني ان ام هنايا شحال غتعطيني الا بغيت نخرج لو نومبر كوانتيك مانيتيك. هنا في هاد الحالة هادي عندي ال ايكالا زيرو، يعني محصورة بين زيرو زيرو موان زيرو بلس زيرو، يعني هي ام ايكالا زيرو. فوالا الا بغيت هنايا في هاد الحالة هادي راه قلنا ال ايكالا زيرو، يعني راه هي اس، وبالتالي راه غتكون عندها واحد الفورم اللي هي سفيريك على هاد الشكل. يعني عندنا هنا اكس يكغيك زد غتكون عندنا هكا. بالنسبة هنايا دايرة صفير، ماشي تنديرو غير الدورة، راه دايرة عامرة، يعني راه كاين عندنا واحد الفوليوم تماك، يعني الالكترون يقدر يكون في اي بلاصة منا هنايا. بالنسبة إلا كان عندنا ان ايكال ا دو، يعني ال ايكال شحال هنايا عوضوها بدو، دو موان زان هي ان، يعني ال ايكال زيرو ولا ال ايكال ان. في حالة إلا كان ال ايكال زيرو، إلا كان ال ايكال زيرو ام شحال غتعطينا؟ هي اللي خرجناها قبيلة، يعني ام راه ايكال زيرو. في حالة ال ايكال ان يعني أنه محصور بين موان زان وبين بليس ان، يعني أنه ام راه شنو تتساوي لنا؟ تتساوي لنا هي موان زان زيرو ولا بليس ان. فوالا يعني هنايا غير باش كتوضيح، هنا ام بالنسبة لام راه ابارتيان ا زد، يعني ان ام راه تساوي ليا تنجيو من موان لانفيني وحنا غاديين حتى لموان 3 موان 2 موان 1 0 1 2 اكسيتيرا جيسكا بليس لانفيني. هذه كتوضيح، يعني ان ام تقدر تكون موجبه تقدر تكون سالبه، لا كان فيها لا فاصله لا والو. بالنسبه هنا الا كان عندنا ناخذ واحد ليكزومبل اخر، يعني مثلا عندنا ان ايكال ا 2 ا 3، يعني ان ان شحال كتساوي؟ يعني ان ايكال 0، ممكن ان ايكال 2، ممكن ان ايكال 1، ممكن ان ايكال 2. رجع البركه. يعني انا تنولي اوتوماتيكمون بلا مخا ما نكونش عارف هاد العلاقه، يعني تكون عندي ان ايكال 3 ديما تنبقى جاي من الزيرو وانا غادي حتى تنقرب لعند هذا ما تنكتبوش، يعني وصلت لهنا 0 1 2 وصلت على 3 غنكتبها، لا ما نكتبهاش. علاش؟ حيت راه عندي ان موان زان. بالنسبه لهادي ام، بالنسبه لام ايكال 0 حيت عندي محصوره بين 0 0. بالنسبه لال اشنو عندي ان، يعني غتكون عندي موان زان 0 1. بالنسبه لهنا لدو، دو اشنو محصوره بين موان 2 و بلس 2، يعني غتكون عندي ام ايكال هنايا عفوا ام ايكال موان زان 0 1. هنا غتكون عندي موان 2 1 موان زان 0 1 2، يعني 5. واو. دابا بالنسبه ليا هنايا باش غادي نولي نعبر على هاد نومبر كوانتيك مانيتيك. الاخرين شلنا لي سين لي سامبول ديالهم اس بي دي اف جي اكسيتيرا. دابا غادي نشوفوا كيفاش ممكن نعبر بالكتابه ديالي على هاد لو نومبر كوانتيك مانيتيك. بالنسبه لهاد لو نومبر كوانتيك مانيتيك، الا كانت ام ايكال زيرو كيكون عندي واحد الكاز كنرسمو هكا. هذا راه كاز، المهم غادي نشوفو من بعد راه غادي نعمروه. هنايا تيكون عندي واحد الكاز، تندير كاز واحد حيت عندي لو نومبر نومبر كوانتيك مانيتيك واحد اللي هو ام ايكال زيرو. بالنسبه لام ايكال موان زان زيرو هنا عندنا 3 نومبر كوانتيك مانيتيك تنرمزو ليهم 3 كاز. وبالنسبه لهنا ال ايكال 2 عندي شاطاني 5 ديال لي نومبر كوانتيك مانيتيك غادي نرمز ليهم ب 5 كاز. 1 2 3 4 هنا تكون عندي 5.
بالنسبه للكاتريام نومبر اللي عندنا هو النومبر كوانتيك دو سبين اللي كنرمزو ليه ام اس ولا اس. شنو قال لنا عليه؟ قال لك سو نومبر كوانتيك كارactérise le mouvement de l'électron sur lui-même et peut prendre seulement deux valeurs différentes. يعني حنايا شنو شفنا؟ نومبر كوانتيك برينسيبال قلنا مثلا نختاروا هذا ايكال 2. شنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا لو نومبر كوانتيك سكوندير ال اللي كتساوي لنا شحال؟ يعني غتكون عندنا اما تساوي 0 ولا ال تساوي لنا 1. فوالا. بالنسبه للام لو نومبر كوانتيك مانيتيك شكون غتعطي لنا؟ غتعطي لنا ال، يعني قلنا ان تكون محصور بين موان ال و بليس ال، يعني هنايا ام ايكال 0. بالنسبه لهنايا الا خدينا هنايا في هذه الحاله ام غتكون محصوره لنا بين موان 0 و بليس 1. فوالا. دابا هنا قلنا هادو كنرمزو ليهم بدي ريكتونغل هكا، يعني دي كاز، وهادي غتكون عندنا 3 هنايا حتى لهنا مزيان. هادشي كامل شفناه. دابا هنايا كل اوربيتال، يعني هنايا قلنا غنزيدو واحد شويه نوضحو. هنا قلنا هادي غيكون عندها واحد الفورم سفيريك حيت ال ايكال 0، يعني الاوربيتال اللي عندنا هنا هي اس، يعني غتكون عندها واحد الفورم سفيريك، غتكون عندنا على هاد الشكل. هذه هي لوربيتال اس كنرمزو ليه بالمينيسكيل بتيت اس. هنايا عندنا ال ايكال 1، يعني شحال عندنا 3 ديال لي زوربيتال، وحده سويفون اكس وحده سويفون ايكغيك وهنا سويفون زد. هنا شنو غادي نديرو؟ هنا غادي نسميوهم، غنعطيهم واحد الاسماء. هنا بي سويفون اكس غنسميوها بي دو اكس، هنا نسميوها بي سويفون ايكغيك بي دو ايكغيك، وهنا بي دو لوغديطاسيون سولون زد. هنا كل وحده فيهم غادي نعطيوه. هنايا مثلا بي دو اكس، هنا يعني سويفون دو اكس غادي تكون عندي على هذا الشكل. هذا هو لاكس اكس عندي، يكون عندي هذا هنايا. لوربيتال ديالي غتكون عندي على هذا الشكل. نمشي لهم اخر. هذه غتكون عندي على هذا الشكل. خسرت شويه. فوالا. هذه هي لوربيتال ديالي اللي تكون عندها هاد لا فورم هذه اللي هي تقريبيه. هنايا راه عامره، قلت لكم ما تيكونش خاوي، راه فوليوم. هذا راه فوليوم، هذا راه فوليوم، يعني الالكترون تيكون يسيركيلي هنايا. حنا دابا الاخرى غتجينا ديال بي دو ايكغيك غيجينا سويفون ايكغيك، بي دو زد غتجينا سويفون دو زد. ناخدو غنا غير سويفون اكس. بالنسبه لهاد لوربيتال هادي شحال تيكون فيها من الكترون؟ غيكونوا فيها جوج ديال لي زيليكترون لا اكثر، يعني غيكون عندي واحد الالكترون هنايا ويكون عندي واحد الالكترون هنايا. مثلا هذا غير مثلا ممكن يكون هنا ممكن يكون هنا. هنا بالنسبه لهاد لي زوربيتال راه تيكون عندهم واحد المومون مومون سينيتيك، يعني كتكون عندي هنا شارجي بليس وهنا تتكون شارجي موان. فوالا. هادي نزيدوها حتى هي عندكم. بالنسبه لي زيليكترون تيكون عندنا جوج تيدوروا هنايا في هاد لوربيتال. بالنسبه لهاد الجوج كيفاش نقدروا نفرقوا بيناتهم؟ نقدروا نفرقوا بيناتهم باش بالمومون بالشون مانيتيك. يعني تيكون عندنا الالكترون مثلا ديالنا هو هذا باغ اكزومبل، تيكون عنده واحد السبين هنايا، تيكون عطي هكا. الالكترون ديالي كيكون يدور على راسو، قال لك ها هي se caractérise par le mouvement de l'électron sur lui-même et peut prendre seulement deux valeurs différentes. يعني الالكترون كل الكترون في هذا كيدور على نفسه. يعني هو تيدور على لو نوايو ولكن في نفس الوقت راه تيدور على راسه بحال الشكل ديال الارض. يعني تكون عندنا الشمس هي هذه هو لو نوايو، تكون عندنا هنايا الالكترون ديالي راه كيدور، يعني اللي هو الارض راه تيدور على نفسه وتيدور على الشمس. فوالا هذا هو. بالنسبه هنا لي زيليكترون بلا ما ندخلوا في داكشي ديال لي مومون سينيتيك والشون مانيتيك وهذه، داكشي غتشوفوه في المانيتيزم. هنا اللي تيهمنا هو نفهموا شويه يعني غير من الفوق باش يبان لينا داكشي باش غادي نخدموا، حيت حنا الشيء الاخر ما تيهمناش اننا نتعمقوا في السبين ونعرفوا من الداخل ديالو كيفاش داير وكيفاش غيدور هاد الالكترون كيفاش هادي. اللي تيهمنا هو نشوفوا داكشي غير من الفوق ونعرفوا كيفاش نخدموا بهاد السبين.
الا كان عندنا هاد الالكترون هذا كيدور في هذا الاتجاه هنا تيكون وعاطي السبين ديالو الفوق، راه تيكون عندنا هنايا بليس، يعني تنقولوا ان هذا راه اس ايكال ا بلس ان دومي. منين جاتنا هاد بلس ان دومي ما كتهمناش دابا في هاد الكور، يعني السبين ديالو ايكال ا بلس ان دومي. بالنسبه الا كان عندنا هاد الالكترون على هاد الشكل، الالكترون الاخر كيفاش غادي يكون؟ غادي يكون حتى هو هكا، غادي يكون يدور على نفسه ولكن فين؟ في الاتجاه الاخر. يعني هنايا غيكون عندي هاد السبين هذا هنايا على هاد الشكل، غيكون عطي راسو هنايا، غتكون عندي هاد الالكترون يكون يدور في هاد الاتجاه الاخر، وبالتالي كنسميوه ان هاد السبين هذا اس ايكال ا موان ان دومي. فوالا، يعني هنايا بالنسبه للنومبر دو سبين يقدر ياخذ جوج ديال لي نومبر، اما بليس ان دومي ولا موان ان دومي، وكنجيو كنرمزو ليهم في هاد لي كاز هادو. دابا هادشي نحيدو، كنجيو كنرمز ليهم في هاد لي كاز هادو عندي. باش كنرمز ليهم؟ بسهم، كل الكترون كنرمز ليه بسهم. الا كانت عندي الكاز فيد يعني ان لوربيتال راه ما فيها حتى شي الكترون. الا كان عندي فيها فلاش واحد يعني راه فيها الكترون واحد، وديما فيما يكون عندي الكترون واحد الفلاش يكون الفوق ما تيكونش لتحت. الا درتيه لتحت غلط. بالنسبه الا درتي مثلا نعطيك استاذ في ليكزام جا في هادشي ولا وعطاك ودرتي لي الكترون بحال هكا، لا ما غاديش يحسبها لك. ولا لا كان عندك ان سول الكترون في هاد لوربيتال ودرتي ليه لتحت، هذا راه خطا. يعني خصو ديما الفلاش ديالنا تيكون الفوق. بالنسبه للالكترون الثاني يعني راه السبين ديالو تيكون موان ان دومي وتيكون عندنا هنايا لتحت. يعني الالكترون الثاني تيكون عندنا هنا لتحت. الا حيدت واحد تيبقى عندي غير اللي تيشوف للفوق. بالنسبه الا كانوا عندي دي زيليكترون هنايا، يعني الا بغيت نعمر لي زيليكترون هنا كنعمرهم على هذا الشكل، هذا الفوق كنجي كندير هذا الفوق وكندير هذا الفوق. عاد كنجي الا كانوا باقيين عندي دي زيليكترون اخرين، حيت هادشي غادي نشوفوه وغادي تزيدوا تفهموا مزيان. انا عارف هادشي شويه غادي يجيكم شويه غامض حيت جديد عليكم، لكن مع لي زيكزارسيس غادي تفهموه وغادي يجيكم سهل. هنا غادي نجي مثلا عندي هنا 4 ديال لي زيليكترون اللي عندي في هاد لوربيتال بي. يعني كيفاش غادي ندير؟ تنفرقهم هنايا. كيفاش ندير؟ تندير واحد الفوق، نجي للكاز الثانيه واحد الفوق، نجي للكاز الثالثه واحد الفوق، عاد نرجع غيبقى لي شحال الكترون غادي نديرو لتحت. كانوا عندي 5 الكترون كنزيد واحد هنايا وكنزيد